أرادوا إذبال زهر الياسمين فسقوني من كأس الأنين. قصدوا إطفاء نيران اليقين فرموني في بئر مهين. لكن الدموع قوت صمودا في آثار هذه الصدوع لن تبقى فمهما صار لن نخضع للسكوت فصوتي حي لا يموت إيقاعه يخطو في ثبوت بصدى حرر بسماتي. بين السطور وعبر العصور للحرية لا اعتبار. رأيي أسير وقيمتي تدور في الشكل لا في الأفكار.